هاي وزي طاف حنانيت انكابي على الزبن كما يزبل ما يزلو رايو ما يقعد تزي هاريمو بطعم صبغ يزل طاف بطعم صبغ بطعم صياقيتو ماي قلمدات يخدنهم نعرفهم يبلو بطعم صبغ يزل زي من قد عاد عنديل يا بدحر بيت الكريستيان يزقد حزله زي كلكم إلكا نواحي كملوا كل زي على القبة طافات يزل بملؤ من قد ما يجن كل زي كم زي طافاتي طعم دس زب الزرعات يزله لا أفهم يبلا